قد زانت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء القمرا روح عطشا ليست تروى إلا من نبع الإيمان أنتم مزن تسقي الدنيا طهرا وأمانا وحنان روح عطشا ليست تروى إلا من نبع الإيمان أنتم مزن تسقي الدنيا طهرا وأمانا وحنان أنتم مزن تسقي الدنيا طهرا وأمانا وحنان بهم قد زانت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء القمرا علم يعلينا يوصلنا نحو العلياء ويرفعنا قرآن وحديث يروي وشريعة ربي مرتعنا علم يعلينا يوصلنا نحو العلياء ويرفعنا قرآن وحديث يروي وشريعة ربي مرتعنا قرآن وحديث يروي وشريعة ربي مرتعنا فيهم قد زانت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء القمرا هيا نحو الجنة نسعى نعمل للآخرة أخي نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تقي هيا نحو الجنة نسعى نعمل للآخرة أخي نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تقيا نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تقيا بهم قد زانت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا